السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم مولى أحبابي، أهلا ومرحبا بكم مع أحمد صالح وبلقاء جديد في برنامج مايكروسوفت باوربوينت. اليوم رح نتعلم كيف نستخدم تأثير المورف أو انتقال المورف لحتى نطلع شريط زمن مع حركة جدا رائعة لاستعراض أحداث أو تواريخ أو مهام أو مراحل أيا تكن الفئة اللي أنت عمالي بتحاول تقدمها لجمهورك على الشكل التالي يا أصدقاء. مثل ما أنا شايفين كيف عم يتم الآن انتقال الألوان أو استعراض المحتويات والإطار بحركة جدا رائعة، ولما ننتقل للحدث الثاني كيف اللون عم ينتقل تمام، وليست الكرات، كيف اللون عمالي بيتغير معنا من حدث إلى آخر. وهون في عنا تركاية وخدعة جدا بسيطة من ضمنها مع تأثير مورف أو الانتقال مورف لحتى يعطينا الآن هذه الجمالية وما يتم تحريك الدوائر. لهيك أنا مهتم بحضراتكم أنكم تتابعوا هذا اللقاء إلى آخر لحظة بالفيديو لحتى تستفادوا من كل المعلومات يلي موجودة فيه. ويلا مباشرة لحتى نبدأ يا أصدقاء بلقاء متميز لهذا اليوم. أهلا بكم أصدقائي مرة تانية. طبعا قبل ما نبدأ بهذا اللقاء ضغط مفتاح اللايك وترك التعليقات وتعمل مشاركة لهذا الفيديو لتساهم معي بإيصال هذه المعلومات لأكبر قدر ممكن من المهتمين. وأيضا إذا كنت مهتم بالحصول على هذه الملفات والتواصل مباشر مع أحمد صالح وطلب الدعم التقني بإمكانكم الانتساب إلى قناة عالمكم واختيار أحد مستويات هذه الخدمة. شكر جزيل لمتسدنا الجديد السيد محمد علي بالقناة، والآن عمالي بيستفاد من هذه الملفات بشكل كامل، وايضا عم يحصل معنا على الدعم التقني المباشر من احمد صالح. فاتمنى من حضراتكم اذا كان استشعرت انه انا بحسن بلبيك باي خدمه تقنيه فسارع الى خدمه الانتساب، فانا موجود لخدمه حضراتكم في الامور التقنيه. اصدقائي رح نتوجه الى قائمه الفايل مباشره وبتوجه الى نيو، يعني عندي ملف جديد وبختار عرض تقديمي فارغ. شو بنختار؟ عرض تقديمي فارغ. رح ننقر باليمين نجي لللي اوت اللي هي التخطيط وبختار بلانك أي شريحة فارغة. رح نتوجه إلى فيو اللي هو العرض وبفعل خطوط الإرشاد حتى تساعدني في موضع رسمتنا. بداية رح نقوم بتزيين الخلفية على الشكل التالي. رح نتوجه إلى قائمة الانسيرت ومن بيكتشر بنختار اونلاين بيكتشر، يعني نقوم بتحميل صورة من على الانترنت. رح نبحث على صور أبنية، فرح نكتب ما يلي بحقل البحث building. راح نشوف كثير من الاشكال ممكن احنا نستخدمها ضمن التصاميم في سلايداتنا الرئيسيه. خلني اختار تصميم يعني يساعدنا اليوم بشكل جميل. نرجع للبدايه. طيب خلني اختار وليكن عندنا هذا التصميم واضغط على مفتاح الانسيرت لحتى نقوم بتحميل الصورة من الانترنت مباشرة. رح نتوجه اصدقائي، رح انقل على الصورة وبتوجه الى الجروب وبنختار اختصاص بنسبة 16/9 ورح نسحب هذا الاسفل، يعني أنا راح أقص من الأجزاء العلوية هذا اللي قصدته وبنقر بأي مكان خارج فراغ الصورة تمام، وبسحبها للزاوية وبرجع بنقر على المقابض وبوسعها على قدر فراغ الشريحة بالضبط. طيب كلام جميل لحد الآن. راح نتوجه إلى قائمة الانسيرت، هذه الانسيرت ومن شيبس اللي هي الأشكال بنختار مستطيل وبرسم مستطيل على قدر أيضا فراغ الشريحة وبختار له بدون حد إطار والتعبئة تكون معي باللون الأسود. أنقر باليمين وبتوجه إلى الفورمات شيب أي تنسيق الشكل، ومن فيل اللي هي التعبئة بنزيد في نسبة الشفافية وليكن معي مثلا بهذا الشكل. نتوجه إلى انسيرت ومن شيبس اللي هي أشكال بختار خط رسم، أضغط مفتاح شيفت من الكيبورد وبنقر مع السحب لحتى نرسم خط رسم أفقي تمام بهذا الشكل. بختار لون له وليكن باللون الأبيض وبنختار سماكة معينة لحتى يكون معنا يعني واضح على الصورة. الآن رح أتوجه إلى قائمة الانسيرت ونجيب مربع نص ونكتب مربع نص. أنا رح أستعين في مربع نص اللي كنت مستخدمه بالتصميم السابق، هذا هو. بختار كنترول زائد سي ورح نجيب التصميم لهون وبختار كنترول زائد في. الآن أصدقائي رح نحاول أن نعمل بعض الحركات للشاشة الافتتاحية قبل ما نبدأ بعرض الرسومات أو رسومات الانفوغراف، يعني هذول الأبعاد الرئيسيات رح يكونوا بكل الشرائح. طيب الآن احنا لو شغلنا العرض هو جدا نورمال وعادي، ما في عندي أي انيميشن أو أي تحريك، فلهيك خلني أفعل من قائمة تنسيق جزء التحديد تمام، لأن أنا محتاج أحدد الصورة اللي هي خلف المستطيل، الصورة اللي هي خلف المستطيل. بعد ما نقوم في تحديدها رح نتوجه إلى الانيميشنز اللي هي الحركات، بنفعل جزء الحركة ونبدأ باختيار حركة وليكن هي سبيلت
تمام، وبختار تكون عندي مثلا بعد السابق، وبنضبط المدة الزمنية وليكن على 1. الآن رح أرجع أحدد المستطيل. الآن هو المستطيل الآن اللي هو خلف أو عفوا أمام الصورة، وبنختار فلاي إن. نفس المبدأ بخلي يكون عندي بعد السابق والمدة الزمنية تكون عندي بمقدار 1. بعد منها رح أحدد على القطعة المستقيمة اللي رسمناها أو المستقيم الأبيض. تمام، أيضا بنفس المبدأ بنختار فلاي إن، وبنختار عندي تأثير حركة يكون عندي من اليسار. تمام، الحركة يكون من اليسار، وبختار يكون عندي بعد السابق، وبنعمل الزمن على 1 مثل ما أنا شايفه بالضبط. الآن صفى عندي النص بحدد عليه وبختار فلوت إن، وبختار يكون عندي من الأعلى، أيضا يكون عندي بعد السابق، والمدة الزمنية تكون بمقدار 1. لأن احنا لو شغلنا رح نشوف جمالية الدخول بهذا الشكل يا أصدقاء. تمام، الآن نحن قمنا بتصميم الكادر الرئيسي للعدد التقديمي. تمام، اللي هو موضوع الخلفية مع اللون الأسود للمستطيل حتى أعطاني بعض العتامة عليها، وفي عندي الخط المستقيم اللي هو التايم لاين نفسه، وأيضا في عندي العنوان، وقمنا بوضع الانيميشن على كل هذه الأجزاء. رح نتوجه الآن إلى قائمة الإدراج. خلينا نسكر السلكشن أو جزء التحديد، ونتوجه إلى إدراج، هذه insert، ومن شيبس بنختار شكل بيضاوي. اضغط على مفتاح الشيفت وبنقر مع السحب لحتى ارسم دائره بهذا الشكل. من قائمه فورمات ومن محاذاه اللي هي الإليجان بنختار إليجان سنتر وإليجان ميدل، فحتى يكون معي الدائره في الوسط وفي منتصف الشريحه بالضبط. راح انقر بيمين وبتوجه الى فورمات شيب اي تنسيق الشكل. الحواف بخليها نو لاين، يعني انا ماني محتاج عندي حواف خارجيه. اما التعبئه بختار يكون عندي تعبئه متدرجه، وبنختار التعبئه بلونين. تمام، قبل ما نكمل انا بجي بختار التايب او النوع، بختار مسار. باللغه العربيه شو مكتوب؟ مسار، فبختار النوع مسار، وباجي الى اللون الداخلي وبنختار لون، وليكن عندي اياه على سبيل المثال خلني اختار هذا اللون الداخلي، واللون الخارجي يكون عندي اياه باللون الاكثر غمق على حتى يكون معي بهذا الشكل. وبنتوجه الى التاثيرات ومن شادو اللي هو الظل، وبختار ظل في المركز سنتر. تمام، راح نقلل الشفافيه. إذا حبيت إنك تزيد الحجم كمان شوي فلا بأس في الموضوع. رسمتنا صغيرة شوي، رح أضغط كنترول مع الشيفت من الكيبورد وبنكبر حجم دائرتنا فقط، يعني حيز إضافي. بختار كنترول زائد دي نسخة تانية تكون معي بهذا المكان، وكنترول زائد دي بهذا المكان. بحدد مفتاح الكنترول، بحدد شكلين مع بعض البعض، وبضغط كنترول شيفت من الكيبورد وبنقر على السحب مع السحب عفوا إلى الطرف الآخر. إذا حبيت إني أعمل أكثر ضبط ومحاذاة وتوسيط أو توزيع للمسافات، بحدد كل هذه الأشكال مع بعض البعض، وبتوجه إلى قائمة الفورمات اللي هي التنسيق. ومن المحاذاة أنا بجي بختار المحاذاة أو التوزيع الأفقي، توزيع أفقي. بعد منها بضغط على مفتاحي كنترول زائد جي، يعني بعملهم جروب، وبنختار من إليجان سنتر أي ضبط في المنتصف. بعد كنترول شيفت مع حرف الجي وبلغي التجميع وبرجع كل شكل مثل ما كان على حدة. الآن رح ننقل على الشريحة وبنختار ديبليكيت أي نسخة ثانية من الشريحة، ونبدأ بالتعديل على الأشكال وإظهار المحتوى للأشكال. رح أحدد الشكل كامل، بختار كنترول زائد دي منه مرة ثانية وبطبق الشكل فوق الأصل تماما. باخد كنترول مع الشيفت وبنقر مع السحب لحتى أنا أزيد مساحته بحيز بسيط. بتوجه الآن إلى التعبئة، بقول له نو فيل، ماني محتاج تعبئة. أما البوردر أو عفوا اللاين أو الحواف بختار جريدينت لاين، يعني أنا محتاج يكون عندي الخط متدرج. خلني أوسع هون شوي مشان يكون الأمر واضح لحضراتكم. بضع نقاط متدرجة هون، نقاط التدرجات اللونية بوزعها بهذا الشكل. بختار الأولى تكون عندي باللون الأبيض والثانية تكون باللون الأسود لحتى نحصل على مبدأ الظل والإضاءة. اللون الأبيض واللون الأسود، عندي أيضا هون اللون الأبيض، وأخيرا اللون الأسود بهذا الشكل يا أصدقاء. أما العرض فرح نزيده إلى 2 درجة وليكون معي بهذا الشكل. أما إذا حبيت يكون عندك الاتجاه مائل فبتختار اتجاه لحتى تحصل على أي اتجاه بيناسبك في موضوع الظل والإضاءة، يعني تدرجات وين بتحب اللمعة تكون فبتجهزها على نفس الشكل بالضبط. نفس المبدأ خلني أنا أضيف النصوص جاهزة، يعني أنا كنت محضر بعض النصوص فأنت بتكتب الحدث الزمني مثل ما هو جاهز. نختار كنترول زائد سي وراح ألصق النص عندي بهذا المكان كنترول زائد في. الآن راح نحدد على الدائرة الأولى ومنغير في ألوان التعبئة، يعني أنا راح أسوي اللون الأول خلي يكون عندي مثلا نرجعه إلى اللون الأخضر أو اللون الأحمر
تمام القاتم. طبعا هذا اللون عندي لتكون المفروض يكون كاشف، فبختار اللون الكاشف وبجي الى الوان اضافيه ومنقلل الكثافه اللونيه، هو اللون الداخلي. تمام. اما اللون الخارجي فبنختار اللون الاحمر الغامق وبزيد بالكثافه اللونيه على هذا الشكل. لحد الآن الكلام جميل 100%. إذا عندي بالسلايد الأول عندي الأمور كلها تجهز بهذا الشكل. للسلايد الثاني أنا صار بقى في عندي الإطار اللي راح يظهر معنا، وعندي شو كمان عندي النص. راح نعمل أيضا ديبليكيت للشريحة. تمام. وبستنسخ هذا الإطار اللميع اللي هي الحواف، فبضغط على كنترول مع الشيفت من الكيبورد وبنقر مع السحب والتحريك إلى الدائرة الثانية، بوضع الآن بهذا الشكل بالضبط. نفس الشيء النص بختار كنترول زائد دي وبنضيف النص اللي عندي اياه بضيفه بهذا المكان وبنعدل الحدث الزمني وليكن بال 2021. تمام. الان انا محتاج ينتقل معي اللون الاحمر على هذا المكان، فلهيك انا على سرعه بحدد هيدي الدائره وبنختار ناسخ التنسيق وبجي بضغط على الدائره الثانيه، بجي على هيدي الدائره وبختار نسخ التنسيق وبطبقه على الدائره الاولى. برجع الآن بعمل تكرار للشريحة بنفس المبدأ، تكرار للشريحة، بحدد الشكل الخارجي بضغط كنترول مع شيفت من الكيبورد وبنقر مع السحب والتحريك إلى الشكل المقابل تماما. نفس المبدأ بجي إلى الدائرة الحمراء وبختار ناسخ وبنطبقها على هذا المكان، والدائرة البرتقالية بختار ناسخ وبرجعها على الدائرة رقم 2 وبنعمل تكرار للنص وبنكتب الحدث او الزمن وبنعدل الحدث الزمني حسب الان الطبيعه اللي انت شغال عليها. انا عمالي بستخدم نصوص افتراضيه. رح نعمل دوبليكيت ايضا الان للشريحه. تمام. برجع بختار الشكل او الاطار الخارجي كنترول مع الشيفت، بنقر مع السحب لحتى انا اسحبه الى المقابل بالضبط. نفس المبدأ بحدد الكرة الحمراء وبختار نسخ التنسيق ومنطبقها على الدائرة الجديدة، وبرجع باخذ اللون البرتقالي او الاصل وبرجعه الى هيدي الدائرة وبنعمل تكرار للنص وبنكتب نص جديد مع حدث جديد وتاريخ لهذا الحدث وليكن ب 2023 يا اصدقاء. صفى عندي الان نعمل دوبليكيت للشريحة، برجع ايضا بحدد الاطار الخارجي، اضغط كنترول مع الشيفت وبسحب على هذا المكان، برجع بحدد الدائرة وبنختار نسخ التنسيق وبنقر على الدائرة وبرجع بختار الشكل البرتقالي او الافتراضي وبدرجه او بنسق او بنسخ التنسيق على الدائرة السابقة وبختار كنترول زائد دي للنص وبنكتب ايضا الحدث الجديد مع تاريخه هيدي 2024. هلا بنعمل دوبليكيت اخير للشريحة وحاليا فقط رح ننسخ اللون البرتقالي على الدائرة ونطبقه على الدائرة الجديدة أو الدائرة الأخيرة، بمعنى بآخر الشريحة لازم يكون الكل متساوي معي 100%. بيكون حصلنا على 7 شرائح عرض يا أصدقاء مثل ما أنا شايفين بالضبط. رح حدد الآن الشرائح على الشكل التالي. من الشريحة رقم 2 بضغط على مفتاح الشيفت وبنقر على الشريحة رقم 7، ومن قائمة الانتقالات بنختار مورف أي تحويل تدريجي، الانتقال مورف. تمام. الآن نحن لو شغلنا رح نشوف شو اللي رح يصير معنا لحد الآن. طبعا احنا شفنا العيب الاول وكانت الكرات كلها ظاهره عنا اياها على الشاشه. تمام. فهذا العيب لازم نتخلص منه، فلهيك انا راح اتوجه الى الشريحه رقم 1 ونبدا باعطاء الحركات للدوائر بالشريحه رقم 1. خلني اسكر تنسيق الاشكال مشان نحصل على اكبر متسع يعني من فراغ الشريحه يكون لصالحنا. ركز معي يا صديق. راح نحدد على اول كره وبتوجه الى قائمه الحركات وبنختار فلاي ان اي تحريك للداخل. تمام. انا محتاج يكون عندي اياه بعد السابق والمدة تكون عندي اياه بقدر 1، وبجي الى الحدث او التأثير بشريط الزمن، انقر باليمين ومتوجه الى افكت اوبشنز او خيارات التأثير وبنجعل يكون عندي وسب عند النهاية تكون مثلا بهذا الشكل. تمام. اذا كانت سريعة شوي رح نزيدها الى 2 بدل ال1 بحيث يكون الوضع جميل يعني اثناء الحركة. لاحظ الان اثناء الدخول على اخر او اول كرة رح تظهر معنا بهيدي الجمالية بالضبط. هيدي الحركة على الزمن 2 مناسبة جدا. رح حدد على الدائرة وبنتوجه إلى ناسخ الحركة وبطبق على الدائرة رقم 2، لكن أنا محتاج الدائرة رقم 2 يكون عندي بدايتها من الأعلى، فبجي بختار from top يعني يكون عندي الحركة من وين؟ من الأعلى، وبحتاج يكون عندي أيضا مع السابق يعني يتحركوا الدائرتين أو الدوائر هدول مع بعضهم البعض. برجع بختار ناسخ الحركة بنطبق على شكل رقم 3 وبغير الاتجاه يكون عندي من الأسفل
تماما. طبعا ونحن هون اخذينه شو؟ اخذينه مع السابق. برجع بختار ناسخ الحركة ومنطبق على الدائرة يلي بعدها ومنغير يكون عندي اياه من، او عفوا يكون عندي اياه من الاعلى. تمام. صفى عندي الدائرة الأخيرة، بختار ناسخ الحركة وبطبق على آخر دائرة وبخلي يكون عندي من الأسفل بهذا الشكل. الآن نحن لو شغلنا العرض الرئيسي للشريحة الرئيسية أو الافتتاحية رح تكون معنا الآن بهيدي الجمالية يا أصدقاء. الآن رح نتوجه إلى الشريحة رقم 2 وعند أول ظهور لشكل الإضاءة أو الحواف رح أحدد عليه هذا الشكل الخارجي، طبعا الحواف اللميع، وبتوجه إلى الانيميشن وبنختار تأثير حركة الزوم. تمام. بختار يكون عندي بعد السابق وبختار يكون عندي المدة 1. تمام. وبرجع بضيف عليه تأثير تاني اللي هو هدي اد انيميشن واللي هو موضوع الدوران، يعني اثناء دخوله بالزوم يكون في عنده حركة مصاحبة اسمها الدوران، وبخلي يكون عندي مع السابق والمدة تكون عندي بقدر 1. تمام. طيب الآن نحن لو شغلنا أنا محتاج فقط أنك تركز على حركة الحواف. تمام. كيف راح تظهر معنا الزوم مع الدوران، الزوم مع الدوران. كلام جميل. برجع بحدد النص وبنختار زوم أيضا وبنختار يكون عندي بعد السابق والمدة تكون عندي بقدر 1. هلا نحن لو شغلنا حركة النص راح نشوفها بهذا الشكل. راح نتوجه إلى الشريحة رقم 3، راح نطبق نفس التأثيرات على هذا الشكل مع النص، التأثيرات اللي طبقناهم قبل شوي بالشريحة رقم 2. فلهيك برجع إلى الشريحة رقم 2 بحدد على الإطار وبنختار ناسخ الحركة، بتوجه إلى الشريحة رقم 3 وبنقر على الشكل فقط لا غير، وبرجع إلى الشريحة رقم 2 بحدد على النص وبنختار ناسخ الحركة وبرجع إلى الشريحة رقم 3 وبنطبقها أيضا على النص. الآن نفس الحركات رح نعيدهم كلياتهم على كل الأشكال. فبحدد الشكل، بختار ناسخ الحركة وبتوجه إلى الشريحة رقم 4 وبنقر على حواف الشكل الدائري. تمام. رح نرجع إلى الشريحة رقم 3 بحدد النص وبنختار ناسخ الحركة، برجع إلى الشريحة رقم 4 وبنقر ضمن النص. نفس المبدأ، برجع بحدد على الشكل الخارجي وبنختار ناسخ الحركة، نتوجه إلى الشريحة رقم 5 وبنقر على الحواف، برجع إلى الشريحة رقم 4 بحدد أيضا النص وبنختار ناسخ الحركة وبرجع على الشريحة رقم 5 وبنقر أيضا على النص. الآن رح أحدد الشكل بالشريحة رقم 5 اللي نحن فيها وبختار ناسخ الحركة وبتوجه إلى الشريحة رقم 6 وبنقر على حواف الشكل الخارجي. تمام. وبرجع إلى الشريحة رقم 5 بحدد النص وبنختار ناسخ الحركة ونتوجه إلى الشريحة ما قبل الأخيرة وبنطبق الآن التأثير على هذا الشكل بالضبط. الآن راح نشغل ونشوف العيوب والمحاسن اللي صارت معنا ونبدأ بمعالجتها وناخذ التركيات اللي نحن محتاجينها ليطلع التصميم بأفضل طريقة ممكنة. لاحظ صديق، لما راح أضغط لمرة واحدة في مفتاح الماوس الأيسر أو السهم أو السبيس إيش راح يصير معنا؟ راح يصير إنه رجع أعطاني انتقال الدخول للشريحة مرة تانية. خلاص أنا محتاج الآن فقط لما دخلت معي الشريحة أو التأثيرات بالشريحة الأولى أنا ماني محتاج يعيد نفس التأثيرات بكل الشرائح. لهيك بالشريحة رقم 1 أنا في عندي الصورة الخلفية، في عندي المستطيل، في عندي التايم لاين، وفي عندي البوكس الخاص بالتكست. هدول التأثيرات راح أزيلهم من كل الشرائح الفرعية. يعني عندك هون كم واحد؟ 1 2 3 4. نفس المبدأ، عندك 1 مع مفتاح الشيفت، 2 3 4 راح نقوم بإزالتهم. نفس المبدأ الشريحة اللي بعدها. أنا حبيت أنك تشوف الخطأ معاي وكيف نحن نعالج هذا الخطأ. يعني أنا محتاج الدخول يكون موجود فقط لمرة واحدة ضمن الشريحة الأساسية، فماني محتاج يضل يعيد الحركات نفسها لما ننتقل من شريحة إلى تانية، وأخصه بالذكر فقط أثناء استخدامنا إلى تأثير المورف. إلى تأثير المورف نفس المبدأ، هيدي الشريحة الأخيرة. الآن لاحظ نحن لو شغلنا راح نشوف الجمالية والخطأ هذا لما أزلناه شو النتائج اللي حصلنا عليها. طبعا هذه الحركات الافتراضية لما راح أضغط الآن إلى مفتاح الماوس أعطاني انتقل للشريحة رقم 2، لكن أنا ما شعرت أنه تم الانتقال. لهيك أنا أبقيت على هذه التأثيرات لحتى نحن نشوف الخطأ اللي صار معنا. هلا هون راح يصير نصادف شكل تاني لما أضغط على مفتاح سبيس. لاحظ انتقال الدوائر معنا بهذا الشكل. تمام. انتقال الدوائر رح نحاول انه نتخلص منه. انا محتاج ينتقل اللون من الاحمر الى برتقالي لكن تضل الاشكال مثل ما هي. لاحظ هذا الانتقال نوعا ما تعيس، نوعا ما تعيس. انا محتاج الدائرة ما تتحرك من مكانها، انا محتاج اللون هو فقط يلي منتقل. فلهيك الكم مني الان ملاحظة غاية بالروعة. خلني اتوجه الى الشريحة
رقم 1 أتوجه إلى الفورمات، أتوجه إلى جزء التحديد ومنفعل جزء التحديد. بنلاحظ الآن أنه أنا في عندي هذه هي الدوائر الأولى والثانية والثالثة والرابعة والخامسة، هذول الدوائر. راح أبدأ الآن بإعطاء التسميات على الشكل التالي، يعني راح أعيد تسمية الدائرة في المنتصف وأبدأ أكتب على الشكل التالي. أضع إشارة تعجب أول مرة وإشارة تعجب ثاني مرة وأختار سبيس. تمام. راح أحدد مع مفتاح الشيفت والأسهم، راح أحدد يعني إشارتين تعجب وسبيس، يعني أنا راح أعيد تسمية كل دائرة وأسبقها أو إني أبدأ بإشارتين تعجب مع مفتاح سبيس، وبرجع أنا بعمل عملية لصق اللي أنا حددته طبعا اللي هي إشارتين تعجب مع السبيس على كل الكائنات التالية. كنترول مع الفي، وأيضا كنترول مع الفي، وأيضا كنترول مع الفي. طيب الآن كلام جميل، برجع إلى الشريحة رقم 2. طيب كلام جميل، بجي الآن إلى أول شكل بنعمل له إعادة تسمية، كنترول في، نجي لهون أيضا إعادة تسمية وكنترول في، وأيضا في عندي هون إعادة تسمية، وبعيد نفس الحركة على كل الأشكال وفي كل الشرائح. الهدف منه هو الشكل التالي رح نحصل عليه بعد شوي بالضبط. طبعا الشكل 12 ما رح نعيده اللي هو بيتكلم عن الحافة، هو بيتكلم شو عن الحدود. نحن فقط بدنا نشتغل على شو، على الدوائر اللي هي هون بتتوضع عليها الالوان، اما الحواف انا مالي شغل فيها، فلهيك بترك الشكل الدائري الخاص بالحواف دون اي تغيير. رح نجي للشريحة رقم 3 وبجي الى اول كرة او اول دائرة وبختار كنترول زائد في، وعندي الثانية ايضا بضيف نفس العلامات في بداية تسمية كل شكل دائري بيحتضن هذا اللون. تمام. كنترول زائد في. اما الشكل الخارجي اللي حكينا عليه ما بنغير فيه اي شيء، نفس الشيء هو الشكل الخارجي هون. لاحظ هذا الشكل الخارجي ما بنغير فيه اي شيء، فقط الدوائر اللي راح تتنقل بين البرتقالي واللون الاحمر. نجي للشريحة رقم 4 نفس المبدأ، بجي بختار اعادة تسمية وبختار كنترول زائد في. هاي صار عندي تنتين، وهيدي الكرة الثالثة او الدائرة، وهيدي الدائرة الرابعة، وعندي هون الدائرة الخامسة. فقط بدك تراعي موضوع هذه الحواف انك انت ما تغير فيه اي شيء، قلنا فقط الدوائر. الان الشريحة رقم 5 عندي هون الشكل الاول، الشكل الثاني، وكنترول زائد في على الشكل الثالث والشكل الرابع والشكل الخامس. الان نتوجه الى الشريحة رقم 6 بنفس المبدأ، نختار اول شكل كنترول زائد في، ايضا كنترول زائد في، وعندي ايضا كنترول زائد في وكنترول زائد في، والان الشكل الاخير كنترول زائد في. برجع بقول لك انتبه انه هدول عباره عن الحواف ما لي اي دخل فيهم. الان راح نشوف النتيجه اللي حصلنا عليها لما ضفنا علامات التعجب مع السبيس في بدايه مسمى كل شكل، وكيف ربطنا الاشكال بهيدي التقاني وبهيدي الملاحظه في برنامج باوربوينت. لما راح نشغل العرض التقديمي يا اصدقاء راح يكون معنا الان بهيدي الجماليه مثل ما حكيت، شاشه افتتاحيه. لاحظ راح نضغط بمفتاح السبيس، راح يتغير معي اللون وبيظهر معي الإطار وبتظهر معي المحتويات أو التسلسل الزمني للمدة الأولى. لاحظ لما راح أضغط سبيس مرة ثانية هو انتقل اللون فقط ولم تنتقل الكائنات، وهيدي لب الموضوع معنا اليوم، أو هاي الإضافة الجميلة لتأثير مورف أو تحويل مورف، إني أنا كيف أربط ألوان الأشكال وأجعل الأشكال ثابتة وغير متحركة. فقط راح ينتقل معنا اللون مثل ما أنا شايفين يا أصدقاء بهيدي الجمالية. أتمنى يا رب إن شاء الله أكون قدمت لحضراتكم الشيء الجميل والنافع واللائق فيكم كالمعتاد. فتكرما إذا بتحتاجوا مني أي خدمة أو بإمكانك تحصل على هذه الملفات من خلال خدمة الانتساب في قناة عالمكم، وبإمكانك التوصل إلى اتصال مباشر مع أحمد صالح للحصول على أي استشارة تقنية وأي دعم تقني. وأشكر لحد الآن كل الذين يثقون في هذه القناة وفي محتوى المقدم على هذه القناة وسارعوا إلى الاستفادة من خدمة الانتساب. أتمنى التوفيق والسلامة للجميع وألقاكم على خير ودمتم برعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.